الله معكم أحبائي. بعد أكثر من 4 سنوات من الحرب في أوكرانيا، بدأت صور الأقمار الصناعية التي ينشرها البعض تكشف تحركات روسية كبيرة بعيدا عن الجبهة الأوكرانية. قواعد عسكرية جديدة، ثكنات ضخمة، مئات الآليات العسكرية، وخطط لرفع عدد القوات قرب حدود الناتو إلى أكثر من 100 ألف جندي. فليستعد الروس لصدام مع حلف الناتو أم أنها مجرد إجراءات دفاعية لحماية حدودهم؟ في هذا الفيديو سنستعرض ما كشفته بعض الصور الأقمار الصناعية، ولماذا تثير هذه التحركات قلق دول أوروبا الشمالية، وما الذي قد تعنيه لمستقبل أمن الاتحاد الأوروبي بعد انتهاء الحرب في أوكرانيا. فيما يتعلق بهذه الصور، فقد كان هناك تحقيق مشترك أجرته وسائل الإعلام من السويد والدنمارك والنرويج وإستونيا وفنلندا، اعتمد على مقارنة صور أقمار صناعية بين عامي 2024 و 2026. والنتيجة كانت بالنسبة لهم: روسيا تقوم بتوسيع بنيتها العسكرية على طول حدود الناتو. الصور أظهرت بناء ثكنات جديدة للجنود، إنشاء مستودعات ومخازن عسكرية، توسيع قواعد قائمة سابقا، زيادة أعداد الآليات والمركبات العسكرية، تطوير البنية التحتية العسكرية في عدة مناطق. هذه اعتبروها ليست تحركات مؤقتة مرتبطة بالحرب في أوكرانيا، بل مشاريع بناء طويلة الأمد تشير إلى خطط مستقبلية أوسع. ويبقى السؤال: لماذا يعتبرون أن روسيا تركز على الحدود مع فنلندا؟ الجزء الأكثر إثارة للاهتمام يتعلق بفنلندا. قبل انضمام فنلندا إلى حلف الناتو، كانت الحدود الفنلندية الروسية هادئة نسبيا، لكن اليوم أصبحت فنلندا عضوا كاملا في الناتو، ما أضاف أكثر من 1300 كيلومتر من الحدود المباشرة بين روسيا والحلف. وبحسب بعض التقديرات التي نقلت هذه التقارير، فإن عدد القوات الروسية قرب هذه الحدود قد يرتفع من نحو 20 ألف إلى ما يقارب 80 ألف جندي في السنوات المقبلة. من وجهة نظر موسكو، انضمام فنلندا للناتو غير المعادلة الأمنية بالكامل. أما من وجهة نظر فنلندا وحلفائها، فإن هذا الحشد العسكري الروسي يثير مخاوف من تصعيد مستقبلي. وفيما يتعلق بمنطقة كاريليا، أحد أهم المشاريع العسكرية الروسية يجري في هذه المنطقة القريبة من فنلندا. هناك أظهرت هذه التقارير أن روسيا تقوم ببناء قاعدة عسكرية جديدة من الصفر، والتقديرات كانت تشير أنها ستستوعب في مرحلتها الأولى ما بين 4 إلى 6 آلاف جندي، لكن التصميم يسمح بتوسيعها لاحقا لتصل نحو 15 ألف جندي مع الوحدات المساندة. وكانوا قد أظهروا العشرات من المباني، فكانت متعددة الطوابق. وفقا لضباط سابقين في الاستخبارات الفنلندية، فإن هذه المنطقة كانت سابقا شبه خالية من القوات البرية الروسية، لكن الوضع يتغير بسرعة. وليس فقط في فنلندا، فقد أشارت تقارير هذه الدول إلى أن التحركات الروسية كان هناك نشاط متزايد قرب الحدود مع النرويج وفي محيط دول البلطيق وداخل مقاطعة كالينغراد الروسية الواقعة بين بولندا وليتوانيا. وفي ميناء بالتيسك المطل على بحر البلطيق رصدت تجمعات كبيرة للمركبات العسكرية، واعتبروا أن هذا يوحي بأن روسيا لا تعيد بناء قوتها في نقطة واحدة فقط، بل على امتداد الجبهة الغربية بأكملها. فما هو الهدف الحقيقي الذي ينظرون إليه الآن؟ لماذا تفعل روسيا كل ذلك الآن؟ اعتبروا أن هناك 3 تفسيرات. موسكو تستعد لفترة ما بعد حرب أوكرانيا وتريد إعادة نشر قواتها على الحدود مع الناتو. أما التفسير الثاني، فاعتبر أن القيادة الروسية تعتبر توسع الناتو يمكن قول ضغطا عليها، خصوصا بعد انضمام فنلندا والسويد إلى الحلف. أما التفسير الثالث، فهو أن روسيا تسعى لإعادة بناء جيش أكبر وأكثر تنظيما، اعتمادا على الدروس المستفادة من الحرب في أوكرانيا. وهذه التقارير كانت تشير أن الجيش الروسي يتحول تدريجيا من تشكيلات صغيرة إلى فرق عسكرية كبيرة يمكن أن تضم نحو 10 ألاف جندي للفرقة الواحدة، وأن الخبرة المكتسبة في تشغيل الدرونات والحرب الحديثة أصبحت جزءا أساسيا من عملية إعادة الهيكلة. في الخاتمة، القول في الوقت الذي تركز فيه الأنظار على جبهات أوكرانيا، يبدو أن روسيا تفكر أيضا في اليوم التالي للحرب. تذكروا ما قاله لافروف في وقت سابق:
قال أن ما يجري في أوكرانيا هو عملية عسكرية، وما يجري في محيط روسيا هو حرب ويجب الفوز بها كما اعتبروا. والقواعد الجديدة وتوسيع القواعد قرب حدود الناتو، يعني وإعادة هيكلة الجيش، كلها مؤشرات على أن موسكو تستعد لمرحلة استراتيجية طويلة الأمد في حال صحت هذه التقارير. لكن يبقى السؤال: هل هذه التحركات دفاعية تهدف لحماية الحدود الروسية، أم أنها بداية سباق عسكري جديد بين روسيا والناتو قد يعيد تشكيل المشهد الأمني في أوروبا خلال السنوات القادمة؟ أحبائي، أنصحكم بمشاهدة سلسلة كاملة من التطورات العسكرية الموجودة على القناة خاصة بأوروبا. سبق وتحدثنا وواصل الحديث منذ سنين حول هذه التحركات والاتفاقات الأمنية المختلفة فيما يتعلق بروسيا والناتو وبأوروبا بشكل خاص. تابعوا دوما القناة، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.